السلام عليكم البنات كثيرين، لاباس عليكم بخير؟ كيف الحال؟ كيف الاحوال؟ الحمد لله. ان شاء الله اليوم بغيت نشارك معكم هذه الوصفه، تقدروا ديروا هذا الضياف ولا ليكم راسكم، ولا تجي رائعه وسهله وناجحه 100%، ما فيهاش حتى شي حاجه صعيبه. وتفضلوا معايا تفرجوا الفيديو حتى الاخير، وشكرا لكم ومرحبا بكم. بسم الله نبداو. غنبداو البنات. هنايا غنهضر بالفرنساويه والعربيه، حيت كاينين بزاف ديال البنات تيتبعوني ما تيفهموش العربيه، ومرحبا بكم كاملين اللي تيهضر الفرنساويه اللي العربيه. هنايا هزيت شويه ديال الثومه، لا جي بري كالكو تي داي، بيرسيل، اونيون، سيترون. Et là j'ai pris 800 g de filet blanc, filet de poisson blanc, 800 g de crevettes, 300 g de calamar. هزيت 800 غرام ديال الافيلي ابيض، و 800 غرام ديال لي كروفيت، و 300 غرام ديال لي كالامار. هنايا غنحط كلشي داكشي باش نطحنو. Rajouter un peu d'eau avec le mélange, comme ça va mixer plus vite. لا نطحن كلشي. هنايا زيت معلقه صغيره ديال الطوماط، كويير كافي de concentré de tomate, cuillère à café de curcuma, cuillère à café de paprika, gingembre, piment fort, sel, persil sèche et cumin. هنايا هزيت 2 معالق ديال الحامض، جي بري دو كويير سوب دو سيترون، غنزيدهم تيعطي ليهم ان بوغو. زيت شويه ديال الزيت، ان بو دو لويل دو تورنيسول اي ان بو دو لويل دوليف، شويه ديال الزيت الزيتون وشويه ديال الزيت العاديه ديال المائده، نص نص. تيبانوا لكم هذاك الكيسان كبارين راهم صغارين، سي دي بوتي فيغ. et je mélange tout. Et là je vais mariner tous mes poissons, les filets de poisson, pas tous les poissons. دابا نشرب من غير هذاك البيض ديال الحوت. اللي عنده الوقت يقدر يديرها بالليل، يعني يدير لا مارينا دي لو ليس جوسكا لوندومان، يا با سوسي. غادي نحط هذاك لا مارينات كله على لي بواسون، على الحوت ديالي، ديروه من الفوق ومن التحت، وخليوه لما ديروه بالفران ديروه غير على 150 درجه. كون فالو ميتو فوق 150 degrés et pendant 25 minutes, pas plus pas moins. ديروا ليه مزيان لا مارينات ديالكم من الفوق ومن التحت. هنايا غندير شويه من الفوق، غنقلبها ان شاء الله وغنزيد ليها. لا جو التورني جو راجوت encore la marinade. Si vous avez des questions, n'hésitez pas. Désolé les filles si la vidéo elle est un peu longue. Tout ça pour vous expliquer. سمحوا لي الا الفيديو جات لكم شويه طويله، غير باش نفهم المبتدئات باش يشوفوا كل شيء. ونتمنى ان شاء الله تجربوه وتاكلوه بالصحه والراحه. ما تنسوش تخليوه ليا في الكومونتير الا جربتوه. Si vous les avez essayé cette recette, n'hésitez pas de laisser sur le commentaire et merci pour le soutien encore. Et là je vais le mettre au four pendant 25 minutes et sur 150 degrés. Ne rajoutez rien du tout, ni de l'eau, ni l'huile, ni rien. Vous le mettez à la façon que je le mets moi et vous mettez dans votre four. Et là je prends mes 300 grammes de carottes. Et je rajoute moitié de poivron rouge et moitié de poivron vert. هزيت نص فلفله الخضراء ونص فلفله الحمراء حلوه ماشي هو الحاره. غنقطعهم طرافين صغارين وغنزيدهم مع هذيك الكالامار ونص ديال البصله. غنحط هادشي كلشي معاه لداخل، وهذيك الشرموله اللي بقات غنزيدها حتى هي. ان شاء الله تبعوا الفيديو حتى الاخر، تيجيو هائلين جدا وحلوين ما شاء الله.
غنزيد عليه كلشي هذاك لا ماريناد، غنزيد غير شويه وصافي، غنخلي شويه لهذاك لي كروفيت. هنا غنخلط مزيان باش تدخل فيه هذيك لا ماريناد. لا جو ميلونج بيان كوم سا لا ماريناد سوا بيان dans les crevettes et le reste de marinade je mets dedans, je vais mettre des crevettes dedans et je mélange aussi bien et je le mets de côté et je rajoute un peu de persil sèche et غنهز un peu de la poudre d'ail، شويه ديال الثومه اليابسه، وندير عليها غير شويه وصافي، تعطي ليها واحد الريحه مزيانه. ça donne un beau goût. Et là je vais passer التشرموله ديال لي كالامار. هنايا الزيت شويه ديال الورق ديال سيدنا موسى، الزيت زدتهم، وفي نفس الوقت هنايا هزيت 3 ديال المعطيشات غنطحنهم مزيان مع نص ديال البصله وشويه ديال القزبر طبيعي. je vais tout mixer. je prends un peu de tomate et un peu d'oignon et un peu de persil. je mixe tout. هنايا من بعد ما طحنت هذاك لاصوص j'ai rajouté une cuillère à soupe de citron, 100 g de champignons, 100 g ديال الشامبينيون. غنخلط كلشي. je vais tout mélanger. je rajoute la sauce. ما تزيدوا لا الماء لا والو، حيت هذاك لي كالامار تيطلق الماء، وزيدون هذاك معطيشه مع البصله حتى هي راه فيها الماء. ça sert à rien. il faut pas rajouter de l'eau car les calamars ça lâche beaucoup d'eau et les tomates aussi. هنايا غنقشر الفلفله ديالي من بعد ما درتها في الفران. هزيت غير فلفله وحده ديال خضراء وفلفله ونص حمراء، غنقشرهم كاملين. là j'ai pris un poivron entier et un et demi rouge, un vert. et vous avez déjà vu, c'est les personnes qui me suivent, ils ont déjà vu la façon comment je cuis le poivron au four. هنايا هزيت نص معلقه ديال معطيشه الحك. j'ai pris un peu de tomate de concentre pour que هنايا البنات صافي راه طايب. زيد عليه شويه ديال الزيتون، ونزيد عليه لي كروفيت كنت قشرتهم، حيت لهم القشره. الا بغيتو تقطعوهم قطعوهم، ما كاين حتى شي مشكل. الا سيبو صافي حنا وصلنا للاخير. هنا غنطفي عليه. là on laisse rien du tout, on va éteindre, on le laisse sur la plaque. voilà. attention Amina. là j'ai éteint. صافي هنا غنطفي عليه، غنخليه une fois vous avez mis les crevettes et les olives, il faut éteindre parce que les crevettes ils sont déjà cuites. الكروبات هما طايبين بحال هنا عندنا هنا تيجيو بحال طايبين، يعني نوري لكم هكذا طايبين ديجا اصلا هما طايبين، ماشي هما طايبين. صافي دابا غنطفي عليه وغنخليه ان شاء الله. غنكمل داكشي اللي بقى. هنايا حطيت المقله، غندير فيه شويه ديال الزيت، 2 ولا 3 معالق ديال الزيت هكا. شويه ديال الملح، هنايا من بعد ما طرت هذاك معطيشه مع البصله غنحط هذاك لي كروفيت. يعني غير نصيحه للناس اللي غيديروا هاد الاكله، لي كروفيت خليوهم حتى الاخير عاد ديري لهم هادشي، يعني ما طيبوهمش بكري ومن بعد ديروهم، خليهم لا ديرنيير مينوت. لي كروفيت faut les laisser dernière minute, il faut pas le faire cuire et le mettre de côté, non,
ليسي لي ديرنيير مينوت. الا طيبتوهم قبل غتلصق عليهم القشره. وبقى يعني مع هذيك المعطيشه اللي فيه ديروا بحال الا تتميلونجيو، بحال الا تخلطوه باش تدخل فيه داك الشيء. الريحه ديال الثومه هنايا. غادي نزيد الفلفله. لا جو راجوتي لي مي بافون à la fin. ça c'est éteint. je mélange tout. غنخلط فيه كلشي ان شاء الله. من بعد ما خلطت كلشي هنايا ان شاء الله غندوزو للتقديم. لا اون فا باسي لا بريزونطاسيون. Là, je m'excuse les filles, j'ai oublié de vous montrer les poissons quand je les ai sortis du four. Merci pour le soutien. Aux prochaines vidéos, Inch'Allah. احنا البنات وصلنا للاخير. سمحوا لي ما وريت لكمش هاد الحوت لما خرجته من الفران. هو كيفاش تيجي طايب تبارك الله. سمحوا لي بزاف نسيت. وان شاء الله تاكلوه بالصحه والراحه. شكرا على المتابعه، ونقول لكم ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. وما تنساوش البنات البارطاج، لايك، وديروا ابوني وتقوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا بزاف وبارك الله فيكم. السلام عليكم.